في العيد الكبير جبناها لكم ب 39 درهم. جيت تستافدي لاله مولاتي، فيه ثمن جد مناسب. شحال بغينا نديروا ليه؟ بالنسبة للخوامي حتى هما راه كاينين ابتداء من 40 درهم. غادي ديري خاميه ديالك، تبارك الله ال noir كي تيجي يا سلام. ناقشوا راه 25 درهم ال première qualité ديالها. شوف الالوان، شوف الشكيلات اللي كنجيبوا لكم، تبارك الله اللهم بارك. شتي الفاليز كي تتجي جي راه اللهم بارك. زواقه اماراتيه. عندنا اربعة اللوينات كما وعدناكم. محبين فروشات محجوبي، السلام عليكم ورحمة الله. راه السلعة جات، عواشر مبروكه. راه بينا نديرو des promotions لا هما واعرين. بالنسبة للدمعه راه جات، اللي كيسولونا عليها راه جات بكثرة، فيها ثمن مناسب. بالنسبة للثمن ديال الدمعة بلا ما نتناقشوا راه 25 درهم ال première qualité ديالها. بالنسبة لل anti-tache راه موجود، زويوقات اللي هما هائلين، 25 درهم. جيت تستافد ديال لاله مولاتي في هاد العواشر، جبت لي عليا هذيك الجلسة. بالنسبة لمحبوبه الجماهير راه جات الريشة، اللهم بارك، راه جات بطلب في les commentaires والناس طلبونا، بغينا خويا المحجوبي شي حاجة اللي هي رخيصة في هاد العواشر في العيد الكبير، جبناها لكم ب 39 درهم. جيت تستافدي لاله مولاتي. بالنسبة للصاريه محبوبه الجماهير حتى هي تبارك الله درنا فيها ثمن مناسب. السلعة راه جات، تنهضروا على ال rouleau، تنهضروا على ال quantité، محجوبي ما تيبخلش عليكم بالجديد. بالنسبة للخياطه كي تتجي، شوفي تبارك الله نص نص باللسان، اللهم بارك لاله مولاتي سيدي مولاي. حنا جبنا لكم les produits زوينين، هذا 45 درهم ما غاديش تلقايه بهذا الثمن. فيه هذا الشكيل صاري، وبالنسبة للشكيل الاخر راه هو صاري. بالنسبة لاربعة اللوينات اللي فيه، اللهم بارك لاله مولاتي سيدي مولاي، جيت تستافدي. بالنسبة للبادي المطروز اللهم بارك بالالوان ديالو الخلابه، شوف تبارك الله كي تيجي، فيه ثمن جد مناسب. شحال بغينا نديرو ليه؟ 59 درهم. تحية لهذاك السيد اللي كان تيقول هذه الكلمة، راه مسكين الله يفكه على خير. فيه اربعة اللوينات هنا، فيه اربعة اللوينات هنا. لاله مولاتي سيدي مولاي ما نطولوش عليكم، غادي ندوزو ل article اخر. بالنسبة لهاد les articles حتى هما غادي نحيدوهم في هاد العواشر، غادي نديرو لهم 40 درهم، كانوا ب 80 درهم 90 درهم، غادي نديرو لهم 40 درهم. الشجرة المباركة محبوبات الجماهير حتى هي راه جات، اللهم بارك. بالنسبة للسلعة راه موجودة تبارك الرحمن. لان مولاتي سيدي مولاي البروكار موجود عند المحجوبي، ها ال matelassé ها هو. ما بغيناش نطولوا عليكم في la vidéo، بغينا نوريكم des articles كثار اللهم بارك. عندنا هاد الزويوقه ديال التاج. بالنسبة لل matelassé ديالو راه premium كما تلاحظوا، فيه la ouate. كاميرامان ما تنساش ليا المحبين ديالي les articles. عندنا هاد les articles حتى هما كاملين 59 درهم بالوان البلاره. هذه الاميرة اللهم بارك، فيها ال vert eau، فيها الخضر عسكري، فيها البيج مفتوح. عندنا الياقوته اللهم بارك، هادو كلهم زواق على المطروز، تيجي داكشي هائل، تيجي داكشي يتلألأ، تيجي داكشي تيجي يهبل. عندنا زويوقه الاخرى اللهم بارك، عندنا بديل المطروز وكذلك هاد الزويوقات كاملين غادي نديرو لهم 49 درهم. جيت تستافدي لاله مولاتي، السلعة راه كثر العواشر هادي، جيت تستافدي بدلي عليا المحل ديالك. هادشي اللي تيجي عند المحجوبي راه تيعرفوا تيبيعوا ب 80 90 درهم في الايام العادية. دابا العواشر جيت برعي راسك، راه السلعة موجودة. لاله مولاتي سيدي مولاي بينا ندوزو للمطروز، فيه des promotions زوينين. بالنسبة لهذا المطروز محبوب الجماهير، شو تبارك الرحمن 129 درهم، فيه زويقات كتار، ها هو 129 درهم. جيت فرشي المطروز، بدلي عليا هذيك الجلسة، جي عند المحجوبي غادي يدير لك des promotions زوينين. بالنسبة لهذا المطروز هذا غادي نديرو ليه ثمن زوين، هذا غادي نديرو ليه 99 درهم. فيه هذا اللوين وفيه هذا اللوين البيج، 99 درهم. ما غاديش تلقاي هذا الثمن لاله مولاتي. بالنسبة لل noir ديالو راه موجود، البيج، هادو كاملين 99 درهم لاله مولاتي سيدي مولاي. جي باش تستافدي. كاينين des articles حتى هما زوينين. بالنسبة لل haut de gamme راه موجود لاله مولاتي. بالنسبة لهاد المطروز شحال نديرو ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم، هذا غادي يبقى لكم 180 درهم في هاد العواشر. جي راه داكشي هائل. بالنسبة لهذا حتى هو فيه اربعة اللوينات، غادي يبرعكم محجوبي في هاد العواشر، حتى هو 180 درهم. بالنسبة لسلطانه Pro Max 199 درهم. بالنسبة للسلطانه محبوبه الجماهير، هذه الا ما كانت 240 درهم ما تنقطعوهاش. بالنسبة للاميره الاماراتية راه جات، اللهم بارك، تتجي الباندا بحال هذا الصالون، بحال هذا بيحط لك المحجوب بحال هذا. شتي تبارك الله، شتي الفاليز كي تتجي جي، راه اللهم بارك الخدمة عندنا يا سلام. بالنسبة للامازون عندنا فيها اكثر من خمسة الزواقات اللي باقيين، ثمن جد مناسب 65 درهم. ها les couleurs ديالها، عندنا القهيوي اللهم بارك بال brique، عندنا هاد ال gris معروفة محبوبه الجماهير ديال première. بالنسبة للزريق ديالها، بالنسبة لل noir اللهم بارك. شوف هاد ال grenat كي تتجي، ندير deux faces، face نص نص و face ورده. بالنسبة لل noir ديالها ها هي، شوف les petits coussins كي تيجيو تبارك الله اللهم بارك. كاميرامان ما تبخلش ليا على المحبين ديالي، كلشي بينوا ليهم. مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للوينات الاخرين ديال امازون هما هاد، شوف اللهم بارك، حطينا فيها صالونات في la page، داكشي راه جا زوين. ال noir ديالو noir هبه، تبارك الله ال noir كي تيجي يا سلام. محبين فرشات محجوبي مرحبا والف مرحبا. الجديد، بالنسبة للجديد وكذلك كاين طروز الباندا زواقه اماراتيه، عندنا اربعة اللوينات كما وعدناكم. ال beige chocolat، شوف كي تجي تبارك الله، شوف الطرزات اللهم بارك. بالنسبة للبيج مفتوح يا سلام، خضر عسكري ما نتذكروش، ال beige taupe. بالنسبة ل 849 درهم جي تقضي الغرض. ها كي تجي تبارك الله اللهم بارك، الجلسة كتجي بحال هكا، الخدمة مفننه. بالنسبة للزواقه الاخرى ال vert eau، ال beige الله يبارك، البيج مفتوح. بالنسبة للمبره محفره حتى هي موجودة عند المحجوبي، اربعة لوينات، اللي بغى شي حاجة مرحبا، 129 درهم. بالنسبة للياقوته اللهم بارك وزيد في ذلك، 199 جي قضي الغرض. بالنسبة لاخر زواقه تقريبا اللي بغينا نوريكم في الفيديو هي هاد سلطانه الصاريه اللهم بارك. شوف ال beige taupe، شوف الالوان، شوف الشكيلات اللي كنجيبو لكم اللهم بارك وزيد في ذلك. بالنسبة لل matelassé اللي كيدخل معاها هو هذا، عندنا في جميع الالوان، البيج مفتوح، البيج مغلوق. شو هاد الزواق، اخر زواقه دابا كاينه في ال matelassé الله يبارك. شو هاد السريق هذا، ما نشكروش لكم ريوسنا. السامبلات حديت ولا حرج، كلشي موجود، موجود ال bouclette، موجود ال simple anti-tache، anti-tache في جميع الالوان ديالو. لاله مولاتي سيدي مولاي. بالنسبة للخوامي حتى هما راه كاينين ابتداء من 40 درهم، غادي ديري خاميه ديالك 40 درهم، زويقات زوينين، زويقات هائلين، مطروزين كاينين، كاينه الفراشة، كلشي موجود. لاله مولاتي سيدي مولاي، الرواق الملكي المحجوبي يرحب بكم. رقم الهاتف ها هو. سمحوا لنا لا طولنا عليكم la vidéo، نعتخي الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وعشر مبروكه. كنتواجدوا في مراكش شارع العيون. بالنسبة للناس اللي جاية من الاحباس تيجيو tout droit تلقاو اتصالات المغرب، حنا en face معاهم. بالنسبة للناس اللي جايين من فران تراب من المحاميد تيجيو tout droit تلقاونا à droite en face مع اتصالات المغرب. النعت واضح وبين، مفروشات محجوبي ترحب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله.